تعبنا قوي والله. لا احنا ما تعبناش، احنا شقينا واتبهدلنا. لا تعبنا لو بجد. سمحت المايك بتاعي وايدك لا توحشك. ماشي. إيه ده؟ ماشي. ده؟ لا معلش. ده بقى ده اللي ما حدش، ده اللي زي الضحكه دي، ده اللي ما حدش يعرفه عن ريم مصطفى. انا قلت انا كده لك، حقلع اصلا. انا بقول لك، الضحكه رزعت في ودني. انا بقول اوطي لك شويه. اما اضحك شيل مني المايك. هو ده البرنامج، هو ده. انا عاجبني قوي على فكره، اول حد هيصور وهو حاطط البتاع كده. الو شعر يا بوز. يا محمد، عارف التليفون بتاع زمان ده كانوا يمسكوه كده. احنا ابتدينا، احنا ابتدينا من شويه اصلا. احنا ابتدينا وممكن ناخد بقى شويه نعناع. ايه ده؟ ده نعناع فريش. ليه؟ اللي ما عزمني على حاجه ولا قال لي تشربي ايه؟ نهار اسود ومنيل، بقالي نص ساعه تشرب والله يا حاجه عم ريم. ناصر، انا سمعت عم ناصر. صح؟ سمعت عم وانا ناصر. وانا قلت لها اعملي طب اعملي كمون ليمون. ما حصلش. لأن انت في- سمعت عم ناصر، يبقى عم ناصر هو اللي عزمني، يبقى باسل ما عزمنيش، يبقى انا ما قلتش حاجه غلط. ثانيه قاعده اسمع بتقول ايه. كلمني هنا لو سمحت. قول كده بتقول ايه. ده الرياكشن بتاعي على كل كلام ريم في الحلقه دي. طب ما تسد ودانك احسن وتغمي عليك ليه. أهو. ده الرياكشن اللي هيبقى شغال النهارده. انا شفت يا ليه ريم مقتنعه لو شلت السماعات دي مش هبقى سامعاكم. مش ما هو صح. هي دي الاشتغاله بقى، دي انت اشتغلت مزاوله التكنولوجيا. نفسك. لا بس انا حاسه اني مرتاحه. بقول لك انا اول مره البس الجزمه دي عشان خاطرك. حلو. هو انا يعني حقيقي اول مره اشوف حد مقاس رجله 48 اصلا، فان انت تلاقي جزمه حلوه كده مقاسك دي في حد ذاتها ما هي معجزه. دي غالبا كانت كذا جزمه بس على فكره هي متبقيين، حلوه بجد. كانت كذا جزمه متبقيين فعملوها في جزمه واحده. هو كل مره اسر يجي لي امريكا ها في بروجكت ان احنا هنجيب بس جزمه الباسل. صح. دي حدث ما لازم. بس هو ما فيش مقاسات غير في امريكا. انت عارف انا شفت اول مره اخد بالي من الموضوع ده، كنا بنصور مسلسل الملك وبعدين كنا بنلبس حاجات غريبه كده، شباشب صنادل كده. عارف اللي هي وبقاب بتبقى اخرها وبتاع. بقى لا حاجات فراعنه. ايوه اللي هو العجيب ده اللي عامل زي فأنا علاء الدين ببص ده. لقيت رجل معديانا كلنا، يعني احنا كلنا قاعدين في رجل معديانا. في مركب معدي. قلت له سؤال لو سمحت مقاس رجلك كام؟ صوابعي طالعه لوحدها بتمثل لا لوحدها. حاجه غريبه جدا. احمس. إيه يا ابني ده احمس؟ احمس فعلا يعني. فين احمس بقى؟ مات. رحمه الله رحمه. لا، حصل لنا تروما والله العظيم، عينا أكيد. نفسيا. مش واحد ممكن يتعرض؟ مفيش حاجه في الدنيا مستحيله، احنا كنا نتخيل ان هو يقف، يبقى زي ما احنا مش متخيلين ان هو يتعرض، ممكن يتعرض. ايوه بس تعبنا قوي والله. لا احنا ما تعبناش، احنا شقينا واتبهدلنا. لا تعبنا لو بجد. سمحت المايك بتاعي وايدك لا توحشك. ماشي. إيه ده؟ ماشي. ده؟ لا معلش. ده بقى ده اللي ما حدش، ده اللي زي الضحكه دي، ده اللي ما حدش يعرفه عن ريم مصطفى. انا انا قلت كده لك، حقلع اصلا. انا بقول لك، الضحكه رزعت في ودني. انا بقول اوطي لك شويه. اما اضحك شيل مني المايك. طب انا هحكي لك على حاجه مضايقه جدا. انا كنت جالي فتره كده كنت بشتغل في دبي خلاص، وبعدين كنت بشتغل في شركه كبيره جدا، شركه محترمه قوي، وكنت البي اي بتاعت حد من الكبار جدا يعني وبتاع. محترمه مرة- ازاي يعني؟ ايه محترمه ازاي يعني؟ مش جامده أنا. يعني. الشركه اللي أنا محترمه. قصدي بتعمل ايه يعني؟ المهم كان السي او وقتها هو كان هندي، وكان حاططني في دماغه جدا، فراح قدم فيا والله ان انا بضحك وانذار وانه ما اعرفش ايه. بضحك ايه ده؟ صوتي عالي جدا، ما هي ضحكه مش طبيعيه، ما ايوه مش بس لاعبة ستيل في ايه انذار الشركه ايه يعني؟ يروح لهم صوتها عالي انه ما إيه ده؟ ينفعش وبيبقى عندنا جاستس وبتاع وما اعرفش ايه. قمت انا بكل تبجح ولا همني، قمت رايحه قلت له استقالتي. استقالتي. انا يضحك مش بمزاج. استقالتي بس، استقالتي بيه. بعت له قلت له ضحكتي فويس حضرتك نوت. كل بني ادم وليه عيب، انا عيبي ان ضحكتي صوتها عالي، اعمل ايه؟ انا عندي مشكله في الموضوع ده فعلا. والله انا جوع بس اضحك. انا بضحك يعني بغض النظر. واللوكيشن بقى. لا بص احنا اشتغلنا مع بعض عملين وبقينا اصحاب. احنا بقينا اصحاب بعد اول عمل ما تمثلش. مش قصدي يعني لا يعني جراماتيكلي جت غلط، قصدي ان احنا اشتغلنا مع بعض عملين بس، ومع ذلك احنا بعد اول عمل بقينا اصحاب جدا. للاسف. بس وفي اول عمل كنا طالعين اخوات. بجد تاني عمل طالعين متجوزين. ما تهزر. مرضى نفسيين. جيم اوف ثرونز.
والله العظيم. جيم اوف ثرونز. هي الفكره انا ما عرفتش اتعامل معاه بقى في المسلسل التاني. مشاهد وهو جوزي دي كانت مموتاني على طبعاً. الارض من الضحك أكيد. يعني. لا وبعدين بعد اول مشهد رومانسي، اول ما المخرج اول ما سيب المخرج قال الطلعة كات. دي عليا انا. يا جماعه انا اسال على فكره الموضوع ده ان زيرو جنرال. رومانسيه الكائن ده يا جماعه، مش قصدي اقول زيرو رومانسيه. بقيت قاعده بقول له بتعمل ايه يعني، انت بتعمل ايه؟ المخرج بقى معمل كات وقام جاي له قال له انت كده بتحضن واحد صاحبك. اصل هو مش الحضني بيطبطب عليا، ايه ده يا كاتشانا. هو في مشهد هي قاعده على الكنبه جنبي وبيحصل دراما ما بيننا وبتاع، فالمهم بعتذر لها وبتاع وبحبك ومش بحبك، ومشهد بعيط يعني، فبتحط المفروض ما راسها تعرفش ان انا اضحك. بتعيط فشخ وبتاع، بحط راسها على كتفي فاهم. فانا مش يعني حسيت باوكوردنس معين كده، فاللي هو انا حاطط ايدي على كتفها كده من الناحيه لا دي ومشنجها فاهم، وعامل يعني كده. وبعدين ايه المخرج ما بيقولش كات، قمت انا عامل ايه ايه دي انت اللي زي بنتي برضه. ده لسه بيتعامل معاك انه اختك من اخته من ساعه رهيب، المسلسل رهيب. اللي فات. مع انها كانت عايزه تقتلني. لا يا جماعه عامه هو على فكره عمري ما فهمت اصلا المشاهد الرومانسيه دي عامه الممثلين بيخشوا في اللحظه دي ازاي. هو كل المشاهد اصلا صعبة أوي بتخش صراحة. في اي لحظه ازاي يعني. دمها تقيل لا كده هي من بتبقى فجاه. صعبه، هي بتبقى صعبه نوعا ما، مشاهد الرومانسيه بالذات يعني بحسها تلزيق سنه تلزيق كده. بالظبط، ما انا بحس كده. بس لما بتقعد مثلا فتره بتصور مع الكاركتر وبتخش الكاركتر نفسها، بعد كده بتلاقيها طالعه سبونتينيوس يعني. ايوه بس انت ما بس- بتبقيش تلزيق خالص، بتبقي رومانسيه بجد. انا شكيت ان هي بتحبني بجد. اصلا عشان كنت هخونه فحسيت بتأنيب كمان؟ الضمير. ملوش المهم بقى ايه، نفسك جبته لنفسك. يا ربي بكره الحوار ده. يعني مش عارف احنا عقبال ما ينزل هيبقى المسلسل نزل ولا لا، ولا بنحرق ولا بنحرقش، بس هو لا ما تقولش طبعا. في احساس حتى لو انت ممثل وبتمثل ايوه طبعا بتصدق وتتأثر. حقيقي. ما تهزرش. يعني هي طالعه مراتي، فانا مره كنت في الكرفان بريح بين مشاهد وبتاع، فانا في مشهد انا مش فيه فزهقت، فطلعت لابس الشبشب وبتاع ورايح اللوكيشن اشوف ايه مين بيصور ايه وبتاع، فلقيتها قاعده بتصور مع ممثل تاني. وبعمل مشاهد رومانسيه بس مش أنا قادر بجد اقولها ده- لك، مش قادر أنا- تطلع من لسانه. انا بجد اتضايقت فشخ، طبعا اتضايقت وابتديت بقى اللي هو ايه كده عشان المشهد يبوظ. اعمل ايه طيب؟ لقيته بيبص لي مالك فرحانه بنفسك قوي كده ليه؟ لا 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 الموضوع كان وبعدين قعدت افكر بيني وبين نفسي هو في ايه، هو في هو ليه انا بعمل كده ليه. اي طب احنا كان في مشهد تاني برضو بنعمله، بس المشهد ده بجد كان تقيل يعني، كان ماستر سين تقيل وقعدنا نصوره في وقت طويل قوي وتقمصنا الحاله جدا. مش عايزه اقول هو عمل ايه علشان ما احرقش بقى بجد الحدوته. انا تاني يوم مش طايقه باسل، ما تهزريش. مش طايقاه، بتعاملني وحش. مش طايقاه بيكلمني بيقول عايز ايه يعني، انت عايز ايه؟ وحاسه اليوم كله مش ان انت انا اللي عملت كده I'm so hurt I مع إن felt ما I'm عملتش so حاجة. hurt. اصل انت فاهم ان احنا مثلا كان الايام الديكور ده كنا بنصور ايه بال 18 ل 20 ساعه في اليوم، انا مش عارف انتوا ازاي يا جماعه بتعملوا الحوار ده. والمشاهد كلها ورا بعض، فانت ما لحقتش تخرج من الكاركتر، خلاص انت قاعد جوه الشخصيه، فاهمني؟ لا صعبه. انا على فكره والله انا كنت قبل ما انا عشان ماليش في التمثيل يعني ما عملتش اي حاجه من الحاجات دي. انت فاهم اصلا يعني ايه ديكور؟ يعني يا دوبك ايه ده، انا اصلا انا في الحاجات دي ببص له. هي دي. انت عارف انا بحب بقى ان كريم معانا لما بنيجي نتكلم على اي حاجه فيها تمثيل وفن وكده، بيبقى هو زيه زي المشاهد الحقيقي. هو بجد مش عارف المصطلحات اللي احنا فاكرين ان كل الناس عارفينها. اوكي. الديكور ده لما احنا بنيجي نمثل ما بنمثلش يعني هو 10 حلقات 30 حلقه، ما بنمثلش حلقه واحد حلقه اتنين حلقه تلاته، احنا بنمثل باللوكيشن. يعني مثلا انا لوكيشن بيتنا، اوكي تمام، لوكيشن بيتنا ده بيروحوا يأجروا فيلا مثلا، الفيلا دي بيأجروها اسبوعين، اوكي 14 يوم. ال أوكي. 14 يوم دول بنصور فيهم كل مشاهد ال 30 حلقه، بتخلص لوكيشن تقفله ما ترجعه تهزرش. لصاحبه وبعدين تروح. فانت بقى لو انت ممثل يعني انت مبتدئ ممكن تصور مشهد في الحلقه الاولى ومشهد في والمشهد الحلقة اللي الأخيرة. بعديه يبقى في في الحلقه 30. 30 فانت مثلا. مت مثلا فاهم، واحد وانت بتتولد والتاني وانت بتموت بعد بعض. لا دي صعبه قوي دي على فكره. طب اللي بيبقى اصعب بقى في يعني من الحاجات دي كلها فكره الراكور، لان خصوصا بقى الراكور انت لو بتصور مثلا مسلسل فتره بتاعته طويله، انت قاعد مثلا تصور 6 شهور فور اكزامبل يعني كل مسلسلات رمضان كده، او لو حاجه فيها سيزونز مثلا، فانت عندك راكور بمعنى ايه؟ انا وانت بنعمل مشهد دلوقتي قاعدين كده وبعدين هنطلع بره ده مشهد تاني، بس احنا بنفس الحاله بنفس اللبس بنفس الوزن كل حاجة. بنفس أوكي. كل حاجه، هي حصلت في الثانيه دي.
انت ممكن تصور ده النهارده والتاني ده تصوره بعد شهرين. ما تهزرش. بنفس انت اللبس بقى لازم ترجع نفس ترجع اللبس. لنفس كل ده يعني هو بالحاله كمان مش بس يعني ده بشكل. الموضوع ده متقيل الديكور قوي ده يا جماعة. مثلا ممكن احنا نبقى هنا في اوضه نوم وطالعين الليفنج. اوضه النوم دي في الحقيقه في التجمع الخامس، الليفنج ده في موسكو. انت فاهم انا بقول ايه؟ ايوه فاهم. فانت لو دخلت طالع من الليفنج في الصيف فانت لابس شورت وشبشب وفانيلا قط، ورايح بتصور في موسكو الليفنج روم، فانت هتلبس الشورت والشبشب والتيشيرت القط ما تهزرش. وتكمل اللي هو طب انا عايز بس اقول بقى يا لك جماعه باسل انت ونكمل عارف ضحك اكننا عادي. لسه. باسل انت عارف ايام هبه رجل الغراب احنا قعدنا نصور فيه سنتين ليترلي سنتين. احنا كان ما بين غير ان في فروق في ليه السن سنتين؟ بقى في فروق في السن يعني أيوة، كبرنا أيوة. بقى يعني انت فاهم. كان في وزن واضح جدا وبعدين هقعد مثلا سنتين ما اخدش تان مثلا طب هعمل ايه فاهم. يا جماعة فكان أنا- بيبقى في فروق واضحه جدا. زي عندي فراج اعتراض. في لعبه نيوتن حصل له مشاكل اتاجل، فضل يا عيني بدقنه اللي عامله دي لمده سنه ونص باين، ابتدت الناس ما بتتكلمش معاه مش عارف يحلقها، خايف كل ما يجي يحلقها يقولوا احنا احتمال نصور الاسبوع الجاي. يا جماعه عندي اعتراف قوي قوي. زي انت لما حلقت شعرك وقت الملك بقيت مش عارف لا، ترجع بس لما شعرك حلق ولا شعره- ما ترجعوش ولا تعمل ايه. احنا ما بقيناش لا، فاهمين بس ده اللي يوريك قد ايه علاقتنا جميله ومليانه محبه، قوي. ان هي اتعرفت عليا وانا زلبطه وما عنديش دقن، ما تهزريش. وقبلته بعيبه. اقرع ونزهي، كنت شكلي لا فاكر. لا بس كان مقنع جدا. لا هو كان مقنع قوي. ليه انت قعدت احنا قعدنا صحاب فتره طويله جدا وانا كنت بالباروكه وانت مش عارف أيوة. شكلي ايه مش عارف اصلا أصلاً بشعري. هو إيه؟ انا ليه ما قلت شكلك ايه بشعرك إيه كيرلي شعرك ليه يعني شعرك ايه ايه بالظبط. لونه ايه اصلا. لا انا بجد اعتراف رهيب. اعتراف ان انا يا جماعه بجد كنت بحب هبه رجل الغراب قوي. كنت بتفرج عليه والله؟ كتير. يا لهوي ده انا اتفرجت كنت عليه كائن كله مستفز جدا. كنت اكشلي بتفرج على هبه رجل الغراب كله. انهي واحد الاولاني على ولا فكره كان التاني؟ من انجح المسلسلات خطير. اللي اتعملت في الأولاني الوطن ولا العربي. التاني؟ الاولاني اللي انا فيه. الاولاني اوكي كان في واحد اللي غيروا فيه كاركترز وناس جديده جت ما تتفرجش عليه. ده اللي ما كانش حلو. الاولاني كان خطير. هو اللي قال مش حلو مش انا. انا ماليش دعوه. انا مش حلو يا جماعه. وبعدين هو عايش في امريكا. لا بس فأنت انا هقول لك ما- ليه مش حلو. مش انه قصدنا حاجه honestly بجد. انا لما بتتفرج على الحاجات اللي هي بتبقى كمان السيزونز كتير نفس ستايل فريندز او وات ايفر وخصوصا الحاجات الفورمات انت بتتعلق بالكاركترز اكتر من الحدوته. ايوه لا ده حقيقي. لان بتحس ان هم عايشين معاك خلاص في البيت صح. يعني. فلما بيتغيروا بتفقد المصداقيه بتاعت الحدث نفسه فبتلاقي نفسك مش متقبل ناس جديده يعني فاهم. لا وعلى فكره يعني مثلا انا فاكر الكاركتر بتاعك لا هو كان بيستفزني بجد جدا. اللي هو لا البنت دي وتصعب مستفزة. عليك بس أوقات. قمر لا ده اكيد لا لا، ده جيفن. كده ده ما given. بتكلم عن نفسك كتير. الموضوع ده خلصان يعني. ده ابني طول النهار قاعد لي قدام المرايه بعدين في التصوير والله العظيم لا هقول قاعد قدام ما هو عارف، ما هو صاحبي بقاله سنين. الناس مش عارفه خدوا والناس عندكم لازم بقى. تعرف. خد الاقيه عندك. قاعد قدام المرايه ايه حلاوتك وجمالك ده. ايه هو ده القمر اللي انت فيه ده والله العظيم. صدقني بيعمل كده هنا. طب هنعمل مش محتاج يبقى في ايه. الاستوديو. كذب وافتراء. قاعد بص محطوط ايه ورانا نفسي الحته دي. قال لك الراجل الفرفوش رزق. قلت له دي بتشجع نفسك عشان انت نكدي فبتقول كده. طلع يعني اكشلي هو حطيتها شايف نفسه motivation. فرفوش فبيندح في نفسه. مامتي اللي جابتها لي قالت لي عشان انت الوحيد اللي في العيله اللي بتضحكني بجد من قلبي. هو بس اللي بيضحكني بصراحه. هي شغال تقريبا طنط شغال لي الوحيده كمان اللي في جايب. العيله بتحبه يعني انت. بحبه اصلا الحمد لله. انت حب هبه رجل الناس. الغراب كان اول حاجه. اول حاجه خالص ده كانت اكيد اكسبيرينس رهيبه. ايه ده اول حاجه خالص؟ ايوه اول حاجه. طب اقول لك على حاجه. ايه ده أنا انت يعني ما أول طلع مشهد- بقالك ما بقالكيش سنتين يعني؟ سنه ونص. بجد؟ وصلت للنجوميه دي في سنه ونص. لا بقالي 7 سنين. طب يا عم اهو. ايوه بس هو هبه رجل الغراب بقالوش كتير. بقاله كتير قصدي. من 2014. هبه رجل الغراب بقاله بتاع حاجه ايه بتاع. ده انا حاسه ايوه لسه انا كنت خلصان. بتفرج عليه قبل ما انا اسافر امريكا. وانا سافرت امريكا 2014. واو. انا عايزه اقول لك ان اول مشهد اصوره هو كان اول مشهد ظهوري. انت بص الصدفه كانت غريبه جدا. فاهم اول دي؟ مره لا، دي ما ابقى فيهمش أي حاجة قدام يعني. ايه ده؟ يعني انا اول مشهد اصوره واقعد اعتبري قدام في بلاص الكاميرا. قاعد هنا على فكره. لا هفهمك. ما هي اول معتبراك مشهد بلص ما بتشرح يعني. اول مشهد ابقى قدام الكاميرا فيه هو كان اول مشهد يظهر في المسلسل. اول مشهد ليا. يطلع لها في أوكي. التلفزيون. يعني أنا كان ممكن اصور اول مشهد في الحلقه ال15 مثلا بس أوكي، انا أوكي، اول أوكي. مشهد كان صدفة. اول حلقه. اوف جت صدفه. فاول تمثيل هو اول ظهور. صعب دي. بس صعبة عايزه دي. اقول لك على حاجه. انا قعدت اصور يعني في هبه رجل الغراب قعدت اصور سنتين. اوكي انا قعدت اصور سنتين.
انا بحس ان انا نازله العب، مش واخده الموضوع جد خالص. ما كناش لسه نزلنا في التلفزيون، انا عمري نزلت في التلفزيون، فانا مش مديه الموضوع اي نوع من الاحساس بالجديه. انا عارفه اني بعمل حاجه انا بحبها ومبسوطه بيها ونازله العب. كانت ايامها ايمي سمير غانم تقولي بتستفزيني، بحسك نازله جايه تلعبي، وانا كنت فعلا ماشيه بالفايب ده. انا لدرجه ان انا مره رحت قلت لهم انا حنتوفه شويه في الحتت اللي بقعد فيها، فجيت قلت لها لقيت ان احنا لو سمحت. لا اصل انت بتتكلمي في الهوا في مايك كده ايه، هي بقى قاعده مش مثلا يقول لك بليز يا ريم، بليز يا ريم بعد عشان هي مش عايزه تلبس السماعه. لو كانت لابسه السماعه كانت سامعه صوتها فكانت هتعرف لما صوتها هيبقى ايه. عارفه والله انا كده مفكرني والله فاكره والله زمان لما كانوا بيحطوا السلك والكوبايتين ويقعدوا يسمعوا بعض، فكروني بيها وانت ماسكه السلك والكوبايتين. ايوه يا ابني قصدك الكوبايات بتاع والخيط دي. ده. ايوه. فجيت ايامها لقيت ان احنا قاعدين هناك اكتر ما قاعدين في بيوتنا بقى، احنا عايشين. كان وقت الثوره بقى واللقطات الرزله دي، يعني بعدها كده بشويه بسيطه. فجيت قلت لهم بقول لكم ايه يا جماعه، انا الجمعه الجايه جايبه نقاشين وهخش ادهن اوضتي، اللي عايز يدهن الاوضه بتاعته يقول لي. اوضه ايه اللي في اللوكيشن؟ ايوه ايه ده والله العظيم. هو ينفع اصلا حد يعمل كده؟ ايوه طبعا ينفع، بس مش اللي بتتصور، الاوضه اللي انت قاعده فيها. اوكي بتريح فيها وكده. اوكي. رحت دهنت الاوضه بتاعتي تهزريش والله. وحياه ربنا، وجبت بين باجز وجبت براويز وكفرز دي رايحة رحلة. واباجوره رحت بقى بعد كده لقيتهم هم هناك في المنتج حس التصوير بايه طيب؟ كانوا بيحبوني جدا والله العظيم، حاطين لي يافطه على باب الاوضه بيسموها قهوه اللؤلؤه. بجد والله محدش بيعمل كده. طب ازاي بقى دخلتي فجأة في هبة رجل غراب؟ بص، هي القصه جات لي بصدفه كوميديه جدا. يعني انا كنت عايزه امثل طول عمري من وانا صغيره، بس كانوا اهلي لا يمكن هيوافقوا، ودخلت اعلام مني عشان انا حابه الميديا يعني. اوكي. وعدت عليا بقى الدنيا كتير قوي، سافرت دبي عشت شويه هناك واشتغلت ماركتينج ومش عارفه ايه. لما رجعت من دبي كنت اكشلي في عزا، قاعده في عزا، وكان معايا واحده صاحبتي فبتقولي انا اختي جنبي وبتسالني انت مش عايزه تشتغلي مذيعه؟ عايزين مذيعات في OSN. هو انتوا يا جماعه انتوا اخوات ولا ايه؟ هو نفس القصه بتاعتك كوبي ده؟ ايه ده؟ انت عمرك ما كلمتني عن نفسك. ايه ده؟ انتوا بتهزروا؟ ده نفس الستبس بالظبط. عمرك ما كلمتني. بس انا مش في عزا، انا مش كئيب وكده، انا بقى كنت فرفوش. هات البتاعه دي لو سمحتي ماما جابتها لي. انا عارف هتعملي ايه، هتقومي طوحها. لا والله العظيم ده انا هعلقها لك بايدي زي البطه اللي كانت في العربيه. هي اي حاجه تضايقها على فكره برميها. انت نفس القصه، اصلك عمرك ما كلمتني عن نفسك. هقول لك في البودكاست بتاعي كده. اوكي. طب كمل لنا. لا كمل لنا. بس فقلت لها ايوه طبعا عايزه ابقى مذيعه. انا كان كل تفكيري ساعتها انا عايزه اروح اقعد قدام الكاميرا اشوف الاحساس ده ايه. انا شايفاك بطرف عيني. لا مبسوط وانت قاعده بترجعي من المايك وبعدين تتكلمي هنا. لا على فكره انت بتسمعني. انا سامعك. ميرسي. انا سامعك بقلبي وكده. ميرسي. بس وابتدت القصه من هنا. رحت عملت اوديشن في OSN وقتها. بص انا جالي احساس غريب جدا وحقيقي اللي انا بقوله لك ده انا حسيته وانا واقفه يومها. انا وقفت في المكان ده قبل كده، يعني ما حسيتش ان المكان غريب او حاسه ان انا قلقانه من الكاميرا او كده. بس حسيت عندي انرجي كتيره جدا جدا، هي مش هتطلع في اعزائي المشاهدين. انا مش هبقى مذيعه يا جماعه. وعرضوا عليا بعد ما رحتي عرضوا عليا وقتها ان هم يعملوا لي برنامج في رمضان وبرنامج يعني عملتي اوديشن واتقبلتي؟ اتقبلت وهعمل برنامج يعني هيجي لي ضيوف وحوارات انا هشتغل ممثله. يا بنتي يهديكي يرضيكي الامور ما بتمشيش، انا هشتغل ممثله. فجت بعد كده نفس البنت دي كلمتني قالت لي طب في اوديشن لحلمي فيلم الحلمي تروحي؟ قلت لها طبعا اروح. حلمي ده طبعا الاستاذ احمد حلمي، عارفه؟ ماشي. سمعت عنه قبل كده. بقول لك عايش في امريكا بقاله 8 سنين. وعشان كده على فكره توم كروز عندنا يعني. عشان كده احنا واخدينه في بودكاست، لان بجد هو الاسئله اللي هيسالها هتبقى دايما اللي احنا متخيلين ان كل الناس عارفاها، بس اكشلي في ناس كتير قوي مش عارفاها. وسبيشالي في الحته بتاعتكم يعني وهتلاقيه بقى بيحط سبيشالي حاسه ان البرنامج ده يبقى حاجه مهمه قوي وانا مش لا بالعكس. وانت مش مديانه مش ضربه الحته يعني مش ضربه الجلوسه وكده يعني. كنت عملت المزمبلت بتاعي يعني. فاكر ان انا هفرجه لامي واخويا وبتاع. ايوه انبسطوا بيه في رمضان. عارف الموضوع ايه يا حبيبي؟ عملتش حاجه في رمضان؟ لا يا ماما، عملت لك حلقه انا وريم مصطفى وريحه اللي بتحبيه كريم بتاع امريكا يا ماما، فاكره بتاع الجامعه كده.
طب اعذروني يا جماعه انا جايه لكم بالخلقه دي النهارده. المهم فجيت بعد كده رحت الاوديشن بتاع حلمي ده. قعدت قبلها قالت لي احفظي حاجه كوميدي بقى. يعني قعدت افكر كده قلت هو الكوميدي ده بيتحفظ اصلي؟ يعني هحفظ ايه؟ يعني هحفظ افيهات واروح اقولها وانا عايزه اتاكد هو انا بعرف امثل فعلا ولا انا ده خيال عايشاه مع نفسي. فقررت ان انا احفظ مشهد من نبيل عبيد في شادر السمك. مشهد بيئه بقى ورتح. انا لازم اوريك الاوديشن ده تضحك هبل. انا نفسي اشوفه ما اضحكش. لا مش متخيل، مش قادر اتخيلك في شادر السمك خالص. وقمت رايحه الاوديشن ده كان بيقول ايه المشهد ده؟ مالها المره يا زين. اللي اتخضيت اتخضيت يا ابني. شكرا. الضيف اللي بعده لو سمحت. تعالى يا عم ناصر. انا عملت اوبيسلي ما خدوكيش في الفيلم. دول خدوني عشان اللقطه الجباره دي. والله ده فيلم ايه؟ لا مع الفيلم ما اتعملش. لا ده الاوديشن ده. انا من الاوديشن ده انا قلت الاوديشن فاكس لان انا ما شفتهاش في فيلم مع حلمي. اوكي. انا الاوديشن ده جالي بعديه بقى هبه رجل الغراب. اوكي. كلموني ورحت عملت اوديشن على بريهان مأمون وقتها ولما كانوا في سوني بيكتشرز هناك بيشوفوا الاوديشنز اللي بتروح لهم. انا عشان لما عملت بتاع شادر سمك ده لبست اشارب ومش عارفه ايه، هم طلبوا يقابلوا البنتين. طب والله العظيم افتكروني بنتين مختلفين. ايه ده ما تهزريش. التاني اللي هو بتاع بريهان مأمون وقاعده وبشعري والحته دي، والتانيه البيئه جدا بقى. فلما عرفوا ان هي نفس الشخصيه انا خدت الدور بقى فانبهرت بنفسي يعني. ايه ده حلوه القصه دي. لا حلوه يعني برضه عجباني لذيذه. لا يعني ده اثبات ان في تالنت ما فيهاش كلام. بقول لك ايه، انت عملتي 2 فورماتس دلوقتي، انت بتعملي سوتس وعملتي هبه رجل غراب فورمات وعملتي حاجات عاديه. ايه بقى في فرق ولا بيبقى يعني التاني عشان انتوا ماشيين على جايد لاينز وماشيين على حاجات اتصورت قبل كده في بلد تانية فانتوا لازم تمشوا عليها بالظبط فبيبقى احساسه مختلف ولا كله تمثيل في تمثيل؟ بص هو في فرق كبير جدا. في فرق كبير جدا. انا عن نفسي انا بحب الفورمات. اولا بتفائل بيه، يعني فكره هبه رجل الغراب ليه معزه خاصه فعلا في قلبي. اكيد طبعا. لان هو نجح غريب. انا اتخضيت، يعني انا النجاح اتخضيت منه. انا شخصيا اتخضيت اني اتفرجت عليه. بس فكره ان انت لما بتحس انك عامل عمل اوريدي اتعمل بلغه تانية والعالم كله اتفرج عليه، فانت على الاقل مرتاح للقصه. يعني في حته كده جواك بس القصه ممكن ما تبقاش ماشيه على الكالتشر بتاعت البلد اللي انت حتى الكالتشر المصري اتفرجت عليه. لا قصدي يعني قبل ما يتعرض. دي بتتكلمي على الاجنبي اتفرجوا عليه. حتى الاجنبي الناس حبته. يعني اجلي باتي كان كل الناس بتتفرج عليها طبعا صغيره جدا يعني بتتفرجوا على الانجليزي. اتس نوت ترو. ما هي بقى الفكره فين؟ ان انت لما بتمصره، يعني لما بتاخد الفورمات اكزاكتلي بتروح بتاخدها للروح بتاعتنا. يعني فاهم؟ فبتبقى دمها خفيف ولذيذ. التشالنج بتاعها بيبقى اعلى علشان فكره المقارنه. يعني فيها حته ادرينالين كده وتشالنج ابن لذينه. بس بحاول كتير ما افكرش في الموضوع وما بحبش ان انا اتفرج على على الاوريجينال فيرجن عشان ما بقاش بتاثر بالكاركترز. على الرغم ان انا بحس ان مهما هتتفرج، يعني جيت بس حتى مثلا بصيت شويه كده روحنا مختلفه تماما. مش بس عشان هما من جنسيه تانية، انت حتى لو عايز تقلد حد من نفس الجنسيه بتاعتك it's very hard طبعا. هتطلع فيها حاجه غلط. يعني انا جيت عايز اتكلم بطريقتك ممكن اقلدك، بس هتحس ان التركيبه مش صح. لازم تطلع بروحك يعني. صح. بس بتحط لها انت الملح والفلفل بتاعها يعني. بس انا حاسس ان دي حاجه تخليك انت مش عايزه تعملي فورمات اصلا. ده انا بحب الفورمات. ان انت اكيد هتتقارني، لو حد بقى اتفرج على الاجنبي هيقارنك بالعربي، واكيد الاجنبي هم بيقارنونا اصلا من قبل ما ننزل. يعني الناس مستلمانه من دلوقتي، احنا لسه ما عرضناش سوتس. والناس مستلمانه من دلوقتي مقارنه مهزله. يعني انت طالعه مين في سوتس؟ دانا. اوكي. شفت سوتس طبعا. جريلك في الحته بتاعتك اهو. حتتي دي اخيرا. لا ده اصلا ده وعارف دونا كاركتر صعب. كاركتر صعب جدا. ومشكله دانا كمان ان هي، بس ده تخيل مثلا انا ما كنتش عارفاه، انا حسيته جوه الحدوته هي شخصيه مع كل حد. ايوه يعني انا اكتشفته. يعني لقيت نفسي وانا بقف قدام ده شيز كاركتر وقدام ده شيز كاركتر. وبعدين هي عندها تفصيله ان هي بتفهم كل الناس وفاهمه كل الناس، بس عمر ما حد يقدر يفهم دانا. يعني ما حدش فاهم هي، معلش انا هقول كاميليا عشان انا انا كاميليا. طب ما كان يبقى اسمك دانا يعني تفرق في ايه؟
لا انا لا بالعكس هي دانا انا كميليا. سوري معلش بالعكس ليه يعني انا لو شفت كده شفتها تاني هبقى بغصب عني بقارنها يعني اكزاكتلي بالظبط. هو الاسم هو اللي خلاك ما تقارنهاش طبعا. لكن لو قلت ان هي اسم تاني اتليست شويه غصب عني هبتدي يبقى في سنه فرق. لا اصل هي الفكره مش كده، ما انت كمان لازم مرتبط بان انت تسمي اسامي لايقه مع الكالتشر بتاعتنا. ده غير كده طبعا. ما هو لو انا فضلت دانا هو هيبقى هارفي، هو هيبقى مايك. ما هو ده اكزاكتلي بقى اللي انا بقوله، ان دانا بين دانا وكاميليا صباح الفل يعني. احنا عندنا دانا يعني. لا احنا عندنا دانا. لا عندنا دانا. لا ما عندنا واحد صاحبتي اسمها دانا خليل. بس يعني مش اسمه متعارف عليه قوي يعني. كاميليا يعني هو اللي بتنزل أيوة يعني. اسمها كاميليا. انا اخت جدتي انا اخت جدتي سلم لي على طنط. مش هنبعد يعني. اخت جدتي اسمها كاميليا. لا كاميليا اسم مشهور. بيقول لي جمه اسمها كاميليا يعني طب اهو ما فيهاش. ايوه اهو طنط كاميا كاميليا كامو. ايه ده ازيك يا ماما. هو انت على فكره برضو راكبك عفريت ها؟ ايه ده ليه؟ انت دلوقتي بنقول كاميليا، قلت مامتي اسمها كاميليا من عملنا حلقه مع جاس دخلت اولمبيكس جيمناستكس، هي اسمها اصلا جاسنت، فبتقول انا اسمي غريب قوي، انا عمري ما قابلت حد اسمه لا على فكره انا اختي اسمها جاسنت. هي تقريبا الوحيده اللي في مصر. بيكذب علينا. يا بيعمل الحوار عشان البودكاست ينجح. طب انا هقول لك على قصه غريبه جدا. وبتاع. هحكي لك على حاجه ليها علاقه بقصه الاسم، بس يعني ما تقعدش تاخد الموضوع ده عشان انا عارفاك انسان سطحي مش ديب، فانت مش هتفهم التفاصيل دي. انا كائن ما بحبش اتكلم عن نفسي كتير. حياه اهلك دي كيف انت ريم النبي كل حلقه تيجي معايا. لا اصل انا فاهمه كويس قوي. هجيب لريم كرسي هنا اصلا والله جنبي. وشعته بني ادم سطحي جدا في دبث كده ما بتوصلوش، معلش ما فيهاش حاجه. المهم انا بقى بيبقى في عندي ساينز كده، يعني انا I do believe في الساينز جدا. شايف ما تتفرجش عليا بس لو سمحت انا بحكي القصه دي. المهم انا لما جينا نتكلم على الاسامي ساعه سوتس كان الاسم اصلا غير كده على الورق، فاتكلمت معاهم قلت لهم انا مش عايزه الاسم كده، يعني انا عايزه اغير الاسم. فقالوا لي عايزه الاسم ايه؟ جيت فكرت ساعتها قلت ممكن نعمل حاجه مقاربه لدانا بس تبقى حاجه يعني الشعب هنا يبقى عارفها. قلت لهم ممكن نخليها دانا وخلاص. وجيت سافرت وقتها السعوديه وكنت عندي المسرحيه وبتاع مش عارفه ايه، وفي اليوم ده انا قاعده فلقيت جت على بالي اخت جدتي فعلا، واستغربت قوي انها جت على بالي يومها وهي حبيبتي متوفيه. قلت ليه طنط كاميليا جت على بالي النهارده سبحان الله يعني. فقريت لها الفاتحه وخلاص. مفيش بالظبط ساعه لقيتهم باعتين لي بيقولوا لي يا ريم بلاش اسم دانا كلنا واحنا قاعدين، طب انا هوريك الواتساب لو سمحت اطلع، لو انا عايزه اقعد مع كريم لوحدنا. انا قاعده مش عاجباني. فكرني يا نور بعد القصه دي ما تخلص نشغل ساوند افكت فايولين. طب والله العظيم يا كريم زي ما بحكي وانا مصدقك على فكره، انا مصدقك. ولقيتهم باعتين لي اختاري اسم من الاسامي دول، كانوا ليست من الاسامي كان من ضمنهم كاميليا. ما فكرتش ساعتها طبعا، يعني حسيت ان اللي حصل ده اتوسعين بس فبقيت كاميليا. والله احلى اسم في الوجود. معلش قدرش ما اقولش سوري نوت سوري. انا عاجبني بقى الحوار ده قوي، ان انت لذيذه ودمك خفيف وكريم قاعد بيضحك والدنيا حلوه. فنحب نتكلم بقى ايه دايما الفيرست امبريشن اللي بيجي عليكي لما الناس تشوفك؟ من وجهة نظرهم ولا وجهة نظري؟ لا يعني وجهة يعني انا متخيله الناس شايفاني ازاي ولا الناس قالت لي هي بتشوفني ازاي؟ الاثنين. بص هقول لك على حاجه. انا لما بقابل حد انا ببقى حاطه في دماغي ايه الانطباع اللي انا ممكن ابقى عايزه اسيبه. اوكي دايما بمشي بانطباع معين كده اللي بيبقى غالب معايا طول الوقت، خصوصا لما الناس بتشوفني، لان انا عارفه ان انا وشي وخلقتي بتخدع قال لك حط كوبايه. والله حاولت وحياة ربنا همجي جدا اجيب لك مخده تحط عليها كوبايه. ممنوع من شرب الميه. مش معقول يعني. هاتوا لي شاليمو يا جماعه، كل ما نصور كده. بس على فكره هو ما عملش كده والله شاليمو طويل. لا مش لابسه السماعه. طب حط الكوبايه كده. لا شويه وهشرب شويه. بيعمل كده على فكره ما فيهاش اي صوت ولا اي حاجه، دي سماعتك بايظه بقى. فببقى دايما عايزه ابقى على طبيعتي قدام الناس، اظهر على قد ما اقدر بالطبيعه بتاعتي. لان انا بدي امبريشن لو حد ما يعرفنيش او قاعد معايا شكلي دايما بيخدعني. يعني
يا بدي احساس للناس ان انا تنكه، يا مغروره، يا دمي تقيل، يا حلاوه من غير روح، يا الحاجات اللي هي كلها الرزله ده اللي هو ممكن كان تتقال فاكره، وانا قعدت والله اقنعه يا معلم شت. والله شت. ريم لذيذه جدا. خالص على فكره هو لا انا على فكره عادي، انا كل الناس اللي اعرفها في حياتي قالت لي كده وبقوا صحابي جدا. فانا انا الجمله ده دي هو اللي قاعد يقول لي انا كنت فاكرها قبل ما اشوفها بصور كل معاها الناس كده. كل الناس قلت له ليه يا ابني والله شكلها في مش هستغرب سواء انت او هو او مين يعني، كل الناس يعني. انا اخرهم اللي قايل لي اللي لسه كانوا بيقولوا لي الكلام ده كلهم في سوتس يعني، آسر وداوود، وقالوا لي يا ريم اخر حاجه كانت ممكن تخطر في بالنا يعني، اخر حاجه فاهم. انا عارفه بقول لك دايما الحلو واللذه لازم يبقى دمه تقيل. لازم الناس بتتوقعها دايما. وبعدين اكسبشن وما اعرفش، بس مش عايزه اشكر في نفسي كتير. لا لسه هتشكري في نفسك كتير. لا دايما البلوند بيدي انطباع للناس ان هي لازم تبقى غبيه، انا ما اعرفش ليه. بس انت مش بلوند. لا يعني احنا حتى لانسز نمش ده ولا مش نمش؟ نمش ده انت عندك نمش، انت عينيك ملونه. عندي على كتفي الشمال. ما تتكلمش معايا بالطريقه دي، لازم هقوم لك كتاب الله هقوم لك. معلش يا جماعه حلو احترم الحلقه على قد بعض. طب انا مش انت مش اصلا مش بلوند، انت اللي قلتي لي كده. لا انا قلت لك انا اصلا بلوند بس بفتح شعري زياده. اوكي بس طبعا بلوند يا بقى ده يدقق يعني. على فكره البلوند مش بس انه شعر اصفر، هو الفكره مش كده. زور يعني ممكن يبقى اسود يعني. بس بلوند لا مش قصدي كده، يس بلوند، بس الفكره البلوند اللي هي عينيها ملونه بقى وشعر اصفر والتفاصيل كلها يعني. ماشي. انت بتعتبر نفسك بلوند ولا برونات؟ لا طبعا برونات. برونات بري لا انا يا قديم قوي قبل ما يسافر امريكا. بري فاكره الاغنيه دي؟ مطرب، تحسي واحد مطرب والله اللي في يحكم لازم. بس كل الحاجات دي بعد هبه رجل الغراب ايه بقى الحاجات اللي حصلت بعد كده؟ كان ايه اول حاجه دخلتي فيها بعد هبه رجل الغراب؟ عملت اصل from zero to hero in 7 years. لا يعني الحمد لله انا هبه رجل الغراب اهلتني على جامد. طول يعني انا من اول ما دخلت هبه رجل الغراب انا بعمل ادوار بطوله يعني الحمد لله. يعني بعتبر ده كان لك كبير جدا يعني. بس حاسه انك مزنوقه في كورنر الموزع ده تعبني جدا في حياتي. بس انت عملتي حاجات كتير بعيده. ايوه بس ما عنديش مشكله ان انا اخد دور ابقى مزه بس فيه تمثيل، لان يعني اوريدي كان في هبه رجل الغراب كانت هي مزه بس فيه تمثيل، لان غصب عنك بريهان هتستفزك وهتعصبك وهتصعب عليك ايوه ده حقيقي. فعمر ما ده هيطلع غير لو هي عندها اداء يعني. كنت بشوفها اكتر واحده بالعكس شخصيتها متنوعه جدا، فبحاول على قد ما اقدر، بس لسه محدش اداني الدور يعني. اقدر اقولك لحد النهارده اللي يعرف يطلع من ريم الحاجات اللي موجوده يعني. انا لما عملت المسرحيه هم دور النهار بيتخضوا، انا زهقت خضات. كفايه دي مسرحيه بتاعت السعوديه، سيبوني افاجئكم اكتر. انا حاسه ان عندي لسه بوتنشال جامد جدا، لسه ما طلعتش كل الطاقه اللي عندي، لسه برضو ستيل احنا يعني معرفش بيخافوا ولا فعلا شكلي لسه بيخدعني لحد دلوقتي. بس يعني انت كده بالنسبه لك لما عملتي الوصيه كان بالنسبه لك بيرفكت بالنسبه لك؟ اتخضى. طب اقول لك على حاجه، انا في الوصيه اول يوم تصوير انا المخرج اتخض، لان انا فاجئته باللوك اصلا. هو ما كانش عارف ان انا هطلع بالشكل ده خالص، فانا داخله بالبدله بتاعتها والكاركتر نفسه بالكحكه مع النضاره والتأتيبه اللي كنت انا مشيت على ريفرنس دونالد داك. فانا كنت عامله لها اتيتيود دونالد داك عم دهب. فاهم؟ فهو كلهم اتفاجئوا اكشلي وقتها يعني. بس بقول لك ما تيجي نطلع بره التمثيل بس شويه كده عشان نجيب اساساتك. احكي لنا كده، انت اصلا مصريه 100%؟ من اصل تركي. مين بقى التركي؟ مامة مامتي. بس ماما بابا مصريين يعني انا جدتي مامة مامتي باباها باشا تركي. باشا والله وسع يعني باشا ده من باشا فعلا. لا كانت لنا تشيكوزاليا قمر سيني سيفيورم ناصر سين كاردشم. عمري ما رحت تركيا، عايزه اقول لك يعني. دي ساعتين. والله عمري ما رحت. ساعتين من هنا. عمري ما رحت.
طيب بس بابا وماما مصريين اه ومولوده وعايشه طول عمرك في مصر القاهره وعندك اخوات؟ احنا 4 بنات. اللهم إيه ده صل على فعلا؟ النبي. وكلهم أمراض بلوندات؟ كده؟ كلهم زي القمر. كلهم لا مش بلوندات. بلوندات بس زي القمر. مفيش اخ ولد لا اللي هو بيطلع دينه ده بسبب لا ما احنا عشان ما نطلعش دي ما جبناهوش بقى. طب وبابا كان يعني بابي كان اسمراني جدا وشعره اسود وعينيه سودا بس كان موزة جدا الله يرحمه. الله يرحمه. ماما بقى كانت بلوند. لا انا شبه خالاتي. مامي الوحيده البرونات في اخواتها. يعني انا هم على فكره 4 بنات برضو. يعني انا خالاتي وانا شبه جدتي مامة مامتي. وانا اخواتي كلهم برونات. دي عيله مالتي كولر. بيناتون عيله بيناتون. اي طب ودخلتي مدرسه في القاهره وبعدين جامعه في القاهره ودرستي ايه بقى؟ اعلام. وبعدين اشتغلتي ماركتينج. اشتغلت في دبي. قعدت لما عشت في دبي 6 سنين اشتغلت ماركتينج ورجعت كملت شغل ماركتينج هنا في مصر. كان بقى ساعتها وقت الثورة وكده وبعدين دخلت في التمثيل على طول. اوكي. وكنتي عامله ازاي بقى وانتي صغيره؟ طول عمري شقية جدا. وشاطره في المدرسه؟ شاطرة بذكائي. مش شاطرة اللي ما عنديش خلق اذاكر. عنديش خلق. بص انا ما تمشينيش على روتين. يعني ما عنديش موضوع الروتين ده. انا كان ايام ما كنت بشتغل مثلا في الشغل بتاع دبي لا ما تقعدنيش على مكتب. ما حدش يفرض عليا ما تجيش الساعه 9 وتمشي 5. انت ما تقوليش اعمل ايه وما اعملش ايه. انت ما تتكلمش معايا انت اصلا. حدش يتكلم معايا. مدير انت؟ يعني انا اللي بحبه في شغلنا هنا ان احنا ما عندناش روتين. يعني انت يوم هتروح التصوير الصبح ويوم هتروح بالليل. انت في المسلسل ده النهارده في الفيلم ده بكره. انت هي بصراحه دي انت ألذ فاهم؟ حاجه اصلا في الفيلم. حاجه لذيذه صح. جدا. ما فيهوش يعني الموضوع ما فيهوش روتين. وبعدين ما بتحسش ان انت في عندك اوبليجيشن لانه في الاخر هو في حته ابداع جامده جدا. وانس انت بتحس انت دخلت جوه حاله انت في الحاله دي هناك. يعني بتحس ان انت جوه حلم. فاهم قصدي؟ بتحسش بقى ان هو ورق وكتابه والموضوع يعني وده اللي اعتقد ده اللي بيخلينا نستحمل شقه الشغلانه. يعني الشغلانه مهما الناس عمرها ما اعتقدش انها تتخيل احنا بيطلع عنا ازاي. ايه ده خالص على فكره مني بقى بما ان انا مش فاهم اي حاجه. استحاله كنت اتخيل ان الشغلانه دي متعبه. استحاله. انا في الاول كنت بالنسبه لي ده كده وصاحبه كومبارس لما يبقى بقى بطل هيفهم. تقولش على نفسك يا ما اقبلش. يا عمر انا قلت بس شوف انت. لا انا مش طايقاك بس حبيب قلبي. لا الموضوع صعب جدا والله. ان اولا لا مش صعب عادي. لا مش صعب عادي. مواعيدها صعبه. هي بجد كل يوم حاجه. النهارده نصورت بالليل. طب اقول لك على حاجه يا كريم. مثلا احنا في الظروف الفتره دي والفتره اللي احنا كنا بنصور فيها دوبامين وكنت بصور سوتس في نفس الوقت. انا في يوم كلمت باسل حقيقة انا بعيط من غير سبب. بعيط بتجيلي نيرفس بريك داون لانه بحس انه انا ما بنامش واقفه طول النهار على رجلي وبفكر في كم تفاصيل غير عاديه والموضوع فيري ستريسنج وفي عز البرد وحاجه صعبه قوي. وبتخش جوه كاركترز بتاثر عليك وعلى نفسيتك لانه غصب عنك انت بتلبس شخصيه مش بتاعتك. تيجي بقى بيبقى عندك يوم اجازه تبقى مش عارف في اليوم الاجازه دي انت المفروض تعمل مشاويرك ولا تشوف اهلك ولا تشوف حياتك البيرسونال ولا انت اصلا مين. انت مش فاكر. ايوه لا صعبه. انا اكيد يعني متخيل قد ايه اكيد. انا من ضغط الشغل بتجيلي الحكايه دي. حصلت لي مره في هبه رجل الغراب ولما قلت لهم عليها قالوا لي ويلكم تو ذا كلاب. يبقى انت كده انت تمام. ويلكم فعلا. اصحى من النوم من كتر الاجهاد. ودي حصلت لي الفتره اللي فاتت. كان بقالها كتير ما حصلتليش. ابقى مش عارفه انا فين. يعني الاول كام ثانيه كده ابقى مش مدركه انا في انهي مرحله من الزمن وانا فين. انا مع مين وضد مين. فاهم الاحساس ده؟ انا فين في الحياه اصلا يعني. انا مره لما كنت بصور اي تي بالعربي في دبي كنت بصور معاه فوق مستوى الشبهات بتاع يسرا. كنت بصور بقى بين دبي برنامج ومصر مسلسل. وبعدين كنت بسافر طبعا كل اسبوع مينيمم يا طيارتين يا 4 عشان اروح اصور هنا مشهدين وارجع اصور الحلقتين وبتاع. وفي يوم رجعت دبي راجع من المطار دخلت وبيبقى عندك ادرينالين كده هو اللي معيشك يعني. حطيت الشنطه طلعت البلكونه عادي قلت عارفه اشم هوا كده قبل ما اخش انام. فجاه وانا قاعد مفيش حاجه خالص بتفرج بقى على سكاي لاين وبتاع لقيت نفسي بعيط ودموع بتنزل. ايوه بيصعب عليك نفسك وانا قاعد اصلا. صح. هو بعيط ليه؟ انا مش فاهم انا بعيط ليه. كانت اول مره تحصل لي في حياتي. صح. قالوا لي ده يا معلم
Welcome to the club فعلا بقى مجهد your nervous breakdown والستريس والسفر والطيران والبريشر والبرنامج والمسلسل ده طبيعي جدا. لا انا متخيل ان اصلا هو الطياره لوحدها اصلا بتجيب ستريس، فلو بكل بقى كمان الحاجات اللي انت بتتكلم فيها دي الموضوع صعب. طب بقول لك ايه يا ريكو، ايه انت عارف ان انت الوحيد اللي بتقول لي يا ريكو؟ ها بجد؟ ايه ده اشمعنى يعني؟ ما اعرفش، هي حصلت كده. ما حدش بيقول لك ريكو؟ يمكن اصلا بيست فريند بتاعتي ما رضيتش اقول له ان انا ما بحبهاش عشان ما حبيتهوش، بس تمام اقول لك ايه ريري، قلت فحب اقول له، حبيت اقول له كده ايه شمعدان يعني ريري ده كل امكانياته. لا خليك في ريكو، ما تبدعش اكتر من كده. لا انا والله عشان بس فريند بتاعتي من زمان قوي ريم، اسمها ريم الوزيري، فبقول لها ريكو من زمان، فانا اي حد. لا انا ما احبش اكون زي حد، معلش. صح، ما ينفعش تفكرني بحد. صح. لا I don't like. معلش يا كريم. لا طب ايه اللي ممكن يبقى عنك وممكن تقول لنا عليه الناس ما تعرفوش؟ ايه ده شكلها هتقلعك. شايف قلت لي بقى. انا الناس ما تعرفش عني حاجه خالص. انا على فكره يعني انا واحد ايوه مش هتكلم عن personal life بتاعتي، يعني personal life انا لو قلتها هتخض الناس. I don't like to talk about it. مش رغبه مني لوحدي، رغبه للناس اللي حواليا كمان ان هي ما تبقاش حاجه exposed, which I know ان هو عارفها لان هو he's يعني one of my close friends. فدي مش هتكلم فيها، هسيبها غامضه. بس الحاجات اللي الناس ممكن تكون مش عارفاها عني my real personality. يعني يمكن انا ما بظهرش في برامج خالص، يعني قليل قوي ما بظهر في برامج، والبرامج اللي بظهر فيها ببقى انا اللي عايزه اروح اقعد مع الشخص ده. يعني انا لما جالي اسعاد يونس انا عايزه اروح اقعد معاها، يعني انا I would love to go. طب ليه ما بتحبيش تطلعي في برامج؟ ايه عشان خلقي ضيق، ده نمره واحد. ما بتبقاش ألذ حاجه، مش اي برنامج يعني بيبقى انا شخص كسول، يعني انا شخص كسول وبحب الشغلانه بتاعتنا، بس ما بحبش الحاجات اللي جنبها اللي حواليها بقى. مش هتلاقيني شاطر قوي على السوشيال ميديا، يعني بس النشيط جدا ويحب يحط ستوريز كتير ويلاغي الناس خالص والله. لا انا فعلا انسانه ليزي انا كنت نشيط جدا. وما عنديش خلق بقى العمايل شعر وميك اب، اما بصدق بيبقى عنديش تصوير ببقى عايزه زي ما انا قاعده كده يعني. بس يعني ما بحبش البروسيس بتاع الحاجات دي يعني ما اعرفش. بس برافو عليكي على فكره، ان حته ان انت عارفه تعملي حته ان البيرسونال لايف دي برايفت قوي كده. برافو، لان انا اصلا صعبه يعني. أنا هي برافو وفي نفس الوقت هي ما بتنزلش من البيت يعني. بس لا انا كائن بيتوتي جدا. لا بتنزلش يعني. احنا مره خرجنا مش عارف خروجه كده اللي هو كنا نازلين مع ناس صحابنا كومن وبتاع، لقيت بتقولي انا اول مره اخرج بقالي 2 سنين. ما تهزريش. يعني ايه؟ بس انبسطت قوي. ما لازم بعد 2 سنين لو ما انبسطتيش يبقى مصيبه. انت لو خدك ماكدونالدز كده بقيتي مش عايزه اروح. لا ما بخرجش خالص. طب مش فاهم، انت قلتي الحاجه اللي ما حدش يعرفها ولا ما قلتيش؟ لا يعني انا بتهيألي الحاجه الاساسيه اللي الناس ما تعرفهاش هي حقيقه شخصيتي بس. يعني لكن ما اعرفش، هي شخصيتي الحقيقيه ما حدش يعرفها خالص. يعني المشكله في البرامج ان احنا الاسئله دايما بتروح في الحته الفنيه. يعني ان انت تروح برنامج يتكلم مين اللي يطلع ايه اعمالك مش الفكره. يعني ما فيش حد انك بتحس انك بتروح برنامج فعلا تبقى القعده ان هم يخلوك تبقى انك to be yourself. انت فاهم قصدي؟ زي دي يعني. يعني انا لسه مش حاسه ببرنامج بس تمام يعني. يعني هو ده بس اللي نخمني ومعصبني، غير كده. ممكن اقول لك على قصه لذيذه قوي بمناسبه اللي انت قلتيه ده. يعني انا جاي لكم البيجامه يا جماعه، حاطه على البلطو يعني. شفت البق اللي قالته دلوقتي اللي هو انا مش حاسه برنامج وبتاع، فانت اللي هو حاسس ان احنا لزاز، ان هو مش محسسنا لحظه. خلينا اشرح بس موقف. هي مكسله تمشي، حاسس ان احنا لزاز فاهم، فهي مش حاسه ان هي في بودكاست، وفي نفس الوقت حاسس انت باهانه ان هي اصلا مش حاسه انها بودكاست. القصه دي حصلت لي في دبي من 2 مع واحد من البيست فريندز بتوعي يعني. واحد قريب مني قوي. لا حول ولا قوه الا بالله. وبعدين يا عم انا حسيت هضربك. وبعدين في الجست يا مان عايزه اربع بطريقه المروشين اللي احنا بنجيبهم دول، وبعدين مش مرتاحه. بس يقول قلب الجاكيت وبتاع. معلش واحد قهوه هنا.
جينا من سنتين كده انا مع واحد صديقي جدا اسمه هشام مدحت. مش جايب لنا عدنان كرفس ليه؟ عشان هتعمل صوت في المايك. اوكي. مين عدنان خلاص ايه ده؟ بص يا عم ناصر جه بجد عايز حاجه من عم. يا حبيبي يا عم ناصر والله العظيم ربنا ما يحرمنا منك. والله جميل والله. قصه مشابهه يعني. كنت مع هشام مدحت ده واحد صاحبي في العربيه وكنا خارجين خروجه وبتاع فقاعد بيتكلم عن ممثلين معينين او عمل او حاجه كده وهو في الحاجات دي دماغه يعني يفتكر الفيلم الابيض واسود المشهد اللي اتقال فيه افيه مش عارف ايه عارف الناس دي قرايبي كده عندي اختي كده كمان. فالمهم واحنا هو سايق واحنا ماشيين وبتاع فبيقول لي مش عارف ايه مين عمل ايه وكذا كذا كذا فقلت له فبيقول لي اخي الممثلين دول وامتيت شاتم تمام. فانا قمت باصص له كده ربنا يعني يخليك يا محترم يا ذوق بجد شكرا. قال لي لا ما انا ما بعتبركش ممثل. بقيت واقف انت ايه بتهني ان انا حمار في شغلي مثلا ولا انت اصلا شتمتني في يعني انت فاهم هي دبل. في الحالتين انا متشتم. انا في الحالتين اتهنت ان انا اتشتمت مع الممثلين في الاول وبعد كده فجاه بقيت اللي هو مش شايفني ممثل اصلا. عارفه الاحساس ده كويس جدا. فهي مش حاسه ان هي في برنامج اساسا. انا عندي الميك اب ارتست بتاعتي هي صاحبتي جدا كمان. ده انا طبعا اللي هي انا عايزه زياده في ده انا دي طب قولي بس انا احكي الحته دي عشان مستفزين. لا حس الداله هي دايما عشان احنا صحاب جدا مش عارفه تدرك ان هي برضو قاعده جنب ممثله. يعني انا على فكره يعني انا ممثله مثلا نبقى جاي لنا اعلان وداخلين وهنعمل الاعلان وبتاع بعدين تيجي مثلا تبقى قاعده جنبي تقول لي ايه مش ممكن يعني والسنه دي والدنيا ما جاليش اعلان واحد. او لا طب ما احنا جالنا اعلان انت في اعلان تنزل مثلا تروح تعمل لحد مثلا ميك اب تحط ستوريز وانها مع الفنانه ما اعرفش ايه كده لحد ما في مره قعدت اعدي حاجات كتير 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 لحد ما عملت موقف كده وقمت بصله كده والله العظيم انا فنانه وحياه ربنا كنا على الارض الضحكه انا وهي مش عايزه تعترف بيا خالص. قالت لي انا مش عارفه اشوف غير صاحبتي. دي مشكله الصحاب بقى. المهم دانا دي احنا بنصور مسلسل مع بعض فهي بطله العمل ريم فمدينها يعني دايما بطل العمل بيبقى ايه في عنصريه معينه. ممكن ريم تبقى معانا في الحلقات كلها لو سمحت والله العظيم. دايما بياخد بريفيليجز اكتر من اي حد تاني. فماما قاعدينها يعني في اوضه احنا طبعا كلنا قاعدين في كرفانات فيها صراصير فاهم وهي قاعده في اوضه بقى بسرير كينج بيد سيدات القصر بحمام جوه الاوضه ببلكونه فجر. غيرتي لون الاوضه ولا لا حاجه فوق المحتمل. واحنا عشان صحاب فانا ممكن اروح يعني انا عادي بقى انا بحس بمذله يعني انا جاي لها بقى لابس كوفيه ومفشوخ برد وبتاع وداخل بقى شغاله دفايه ورايح بسليبنج باج وقربه ماشيه بقربه. المهم مش هنخش في الحته دي قربه دي. ايوه المهم فدانا دي ميك اب ارتست جامده يعني دانا جامده شيز ميك اب ارتست مش هم عشان صحاب وكده بس هم اصحاب فهي معانا في العمل. فدانا بالظبط انا دخلت الاوضه فلقيتها قاعده ماسكه السلطه بتاكل في سلطه ومتغطيه باللحاف تمام وهي كانت واحنا فعلا طلعنا عنا بتعمل شعرها ما نمناش بقالنا اسبوع مثلا ميتين من البرد يا مان مفشوخين جدا مش قادرين. الاقي دانا بتقول ايه بقى تحت اللحاف تحت اللحاف وهي تحت اللحاف 3/4 الوقت خلاص في شغل تقول بقول لكم ايه يا جماعه كويس ان انتوا الاثنين هنا في نفس الوقت. كنت عايز اسالكم سؤال. قلت لها اتفضلي. هو انا لو عايز اطلب زياده في الاجر بعد ما اتفقت معاهم على السعر وعايز ازود في الاجر بتاعي اعمل ايه اقول لهم ايه؟ احنا بقى هو شعرنا منكوش وطلعنا عيننا وتحت عينينا سواد. انا في دم بينزل من وداني. دي قاعده تحت اللحاف فاهم يعني دخلت عملت لي ميك اب الساعه 6 الصبح تسالني الكلام ده الساعه 7 بالليل ما شفتهاش تاني هي في السرير بتاكل سلطه وقاعده ومروقه. هي دي انا بقى اللي بتحكي عليها. دي خطيره خطيره وبقى لها سنين معايا في الميديا سنين ما تعرفش الفرق ما بين المخرج المنفذ ما تهزريش يعني هي جايه تعمل وماشيه قاعده في اوضتها تحت اللحاف وتاكل سلطتها ومروحه مسخره ما تحتكش بحد يا باشا بني ادم مسخره يعني. طب فكرتي تخشي في اي انا شايفه ان في كل ناس كتير قوي ممثلين بيستعملوا
ان هم بعد شويه يبتدوا ان هم يعملوا بيزنسز ويخشوا في بيزنسز جديده ويعملوا برودكتس بتاعتهم وحاجات كده. فكرتي تخشي في كده ولا لا؟ والله انا نفسي يعني اتجوز واقعد في البيت. الله العظيم. انت فاهمه البق ده هيعمل فيكي ايه؟ هتندم على البق ده ومش هنشيله. اقسم بالله ما هشيل البق ده هينزل تيزر لوحده قبل الحلقه. انا نفسي اتجوز. انا عايزه اتجوز واقعد في البيت والله العظيم ويجي يصرف عليا يسيبوني في حالي. وهحط العنوان بطريقه مشفره للي يعرف يفك الشفره. واتفرج يا باشا على اللي هيحصل. قاعده بقول لك شقيانه وطلعان عيني افكر ده انا دوبك افكر انا هاكل ايه النهارده. انا نفسي اخد السلطه بتاعت دينا. لا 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 والله يا كريم مش قادره. لا تعبانه قوي والله تعبانه. مفيش امل والله لا. ممكن بقى باذن الله يعني لما نخلص سوتس بقى نتكلم في الموضوع ده. والله العظيم. عايز تشتغلي بره؟ طبعا. فين بقى؟ اكيد نفسي هوليوود يعني. في هوليوود وفي بوليوود وفي تركيا. لا هوليوود. هوليوود مش عايزه تعملي دي في بوليوود وتروحي تعملي دي؟ لسه بقى هنقعد. ما بقول لك مش قادره اتحرك. لا نفسي في هوليوود طبعا. نفسي جدا يعني. ليه عايزه تروحي؟ اشمعنى عايزه تروحي هوليوود؟ لا ده يعني ايه اشمعنى تبقى زي ده حوار تاني خالص يعني. هناك حاسه انه يعني ستيل الفرق كبير بصراحه. يعني انا يعني بحب اللي احنا بنعمله وكل حاجه بس بحس ان بيعملوا فن بشكل مختلف. I would love to taste it. يعني نفسي ان يجيلي دور اشتغل عليه صح. عارف لما تقعد تحضر لدور شهور. اوكي. يعني ايه تخس الدور او تتخن لدور او تروح لدكتور تذاكر الدور انا بحس ان هم بيعملوا كده جدا هنا. هم بيعملوا كده جدا. فانا نفسي اكسبيرينس حاجه زي كده. هو اصلا انتوا لما تيجوا هنا تصوروا عشان انتوا بتمشوا باللوكيشن هناك بيصوروا كده برضو باللوكيشن على حسب البرودكشن. تسأل لنا بقى الفنان الأجنبي اللي جوه نفسه ده. بس بتحصل ساعات على حسب البرودكشن الفلوس. اوكي. بس لو عمل كبير لو هو عنده فلوس ان هو يبقى عنده اللوكيشن ده على مدى ال4 شهور بتوع التصوير. اوكي. هيصور بالترتيب. بس انا مش متخيل ازاي ممكن عمل يطلع حلو. هو الموضوع بيبقى صعب جدا على صعب فكرة قوي. بيبقى دمه تقيل لانه اوقات بتبقى فيه ماستر سينز مثلا. انت عملت مشهد يعني انا مثلا في سوتس واجهت حاجة غريبة جدا. انا كنت لسه مش فاهمه حاجه وما اتفرجتش عمري على سوتس ولا لسه اي حاجه وفجاه خدت اوردر. عندك اوردر تصوير. ببص لقيت اول مشهد هصوره مشهد في الحلقه 18. مشهد بيني وبين آسر ومصر السين ابن لذينه وبتعيط فيه. وكاميلي اصلا مش من النوع اللي يعيط يعني هي عامله ولسه في صراع نفسي فظيع مش فاهمه الشخصيه. فروحت كلمت كان معانا ميري احمد غالبا عارف الحلقه دي في سوتس. قلت لها ميري مش هتعملوا فيا كده يعني. انتوا مش هتعملوا فيا كده. انا مش عارفه حتى هي بتقف ازاي بتتحرك ازاي. لسه ما دخلتش جوه البادي يعني ما هعمل كده ازاي يعني. شلنا مشهد منهم وقتها وسيبنا مشهد تاني كان ستيل صعب جدا. انا لحد النهارده ما بشوفه في يعني ما بشوفه في البرومو بتأثر يعني قلقانه منه بس يعني للحظه كده حاسه طالع حلو يعني. طب انا واحد بس كان فيها ميزه يعني على الرغم ان انا دخلت في الموضوع لبست الكاركتر بسرعه. اوكي. يعني لان حسيتها على طول. فاهم قصدي؟ دلوقتي بما ان انا واحد بره القصه دي خالص بقى الناس دايما هتلاقي انا عمري ما تخيلت ازاي البروسيس بتيجي. انتوا ازاي بيجيلكوا اصلا الاعمال؟ يعني انتوا الاول بيجي مثلا في مصر يعني بيجي مثلا في 5000 واحد بيعملوا اوديشنز ولا مثلا في مثلا 10 بيعملوا اوديشن لنفس ولا هو بيبقى احنا خلاص احنا عاملين حسابنا ده ريم جايه للبرنامج ده خلاص؟ على حسب انت فين في الهيراركي بتاعت التمثيل. يعني مثلا ريم مش اللي هو هنكلمها نحاول نجيبها في الدور ده. يوجوالي ساعات بيتكتب لريم. اوكي يعني وهو بيكتب بيبقى متخيل انه ريم وامير كرارة وآسر ياسين وهند بس على صبري. فكره انا بحب الموضوع ده لما بيتكتب لما المؤلف بيبقى بيكتب على كاركترز هو شايفهم بعينيه عارف هم مين. الكتابه بتطلع حاجات طبعا تانية خالص. اكيد يعني بتلبسك بقى بجد. بس مش فير يعني لا فير. ليه مش فير؟ لان بره بيتكتب وبيتعمل الاوديشنز فانت مهما تخيلتي ان ممكن ريم تبقى هي دي الكاركتر ده ممكن يبقى في حد اكشلي ممكن يبقى احسن في لا بالعكس انا مش شايفه كده. انت بتعمل فرص. انت لا مش فكره فرص. هي الفكره مش لا انا ضد الحته دي لان احنا اوقات في عمل تاني المنتج هو اللي بيرشحنا
واوقات في عمل تاني المخرج بيرشحني، واوقات ممكن نجم العمل هو اللي يجي يقول لك نعمل الدور ده تبقى ريم مصطفى مثلا، واوقات بيجي مثلا حد يقول لي احنا عايزين نعمل مسلسل ومعايا ورق انا حاسه لابس يعني معايا فكره لابساكي هي جايبك من خلال الفكره مثلا أوكي. او ممكن هقول لك مفيش فكره بس هو شايف فيك بوتنشال ان انت نجم معين عندك مقومات معينه فتعالى وهعمل لك دور، فبيقعد أوكي. المؤلف بيبتدي يقيف الحدوته عليك، فهي نصيبك ورزقك في الاخر يعني هي. ايوه طب ولو هو سأل السؤال ان في البدايه تعملي ايه في مصر تعملي ايه؟ يعني ايه لو عايز حد عايز يخش يبقى ممثل في مصر غير الصدف بقى اللي انا قابلت واحد صاحبي قال لي مش عارف ليه ما في كاستنج ايجنسيز كتيره جدا وفي ناس بتجيلهم فرص وفي ورك شوبس كتيره جدا وبيجي من خلالها ادوار. طب ما احنا في سوس يعني بس ما فيش سيستم. لا ده كده ده في كل حاجه على فكره، هو مش بس في التمثيل هو في سيستم. لان هنا يعني بره بيبقى فيه ويب سايت هتخش عليه هتحط لا بس انا شايفه ان برنامج الدوم اللي بيتعمل دلوقتي انا شايفه انها حاجه طفره في مصر انها تتعمل ماشي بس ده برنامج الدوم ده بقاله قد ايه شهرين؟ لا ما بقالوش طبعا بس انا بقول التمثيل بقاله قد ايه بقى قبل الدوم. بص خلينا نتفق ان هو في لك كبير جدا اكيد في اي حاجه في لك سبيشالي على فكره احنا في مصر وانا مقتنعه بكده 100% احنا عندنا كم مواهب غير عاديه طبعا لا غير عاديه 110 مليون نفر احنا شعب موهوب لا شعب موهوب يعني حقيقي يعني. فهي في الاول وفي الاخر هي حظوظ وهو نصيب. في ناس ممكن وفي كل المجالات مش بس التمثيل هي بس حاجة. احنا التركيز معانا اكتر عشان احنا دايما تحت الاضواء بالزبط. بس ده موجوده في كل حته. انا بقول لباسل بقوله دايما هي اصعب حاجه انتوا بتعملوها ان انتوا اي بروجكت بتخشوا فيه بيبقى لو حصل وباظ او فشل كله عارف مش انت بس اللي عرفت. يعني مثلا لو حد ما فتح بيزنس مع نفسه عادي ممكن يبوظ وخلاص. يجعل كلامنا خفيف عليهم. لو سمحت يا ابني يا بنتي حطها كده ما انت كده مش اشيله خالص هكسره. لا ده من امريكا بس ايدك بلاش ولا هيزعل مش عارف. ممكن اخده معايا ده وانا مروحه عشان ده بتاعي. لا طبعا. طب نخلص بس نخلص. كريم هتجيب غيره اكيد طبعا. شكله فبقول لك الموضوع يعني انا دايما بقول لما في ناس مثلا بتقعد تقول لي ما فيش حاجه اسمها لاك بقول لهم لا هو في حاجه اسمها لاك. اما بيقولوا لي في حاجه اسمها هارد ورك اقول لهم لا في حاجه اسمها لاك الاول وبيجي بعديه الهارد ورك. انت ممكن تجي لك اوبورتيونيتي لو انت ما عملتش عليها هارد ورك الاوبورتيونيتي دي راحت. هي لكن في ناس كتير جدا بيطلع عينها وبتعمل كم هارد ورك ما جات لهمش الاوبورتيونيتي دي مش هيفضلوا دايما بيطلع ميتين ابوهم ويشتغلوا ويعني فاهم قصدي بس ما يوصلوش لحاجات كتير ناس وصلت لها ما عندهمش اي حاجه. بس انا بتهيألي ساعات هي بتبقى هي هارد مش فكره كده هي فكره حد بيبقى فيه تالنت والتالنت دي بتبقى بالصدفه بتيجي في الوقت المظبوط. يعني انت عندك تالنت من زمان بس انت بالصدفه فجاه زي ما انت حصل لك مثلا اوسان ده فجاه مش عارف ايه ده هبه رجل غراب ايه ده طق بس التالنت كانت عندك وانت مش عارفه. وفي ناس بتوصل وما عندهمش اي تالنت. في ناس ده بس يعني ممكن هتلاقيه في ناس عندها تالنت فشيخ ما بتوصلش بس في ناس اللي هتلاقيه دايما عنده حاجه هتلاقيها ناقصه. يعني هتلاقي الناس اللي عندها تالنت فشيخ بس لا انا مقتنعه معلش انا عندي قناعه كبيره جدا ان الدنيا دي كل واحد ليه الجيرني بتاعته. ده اكيد هي ملهاش سيستم في الكون بقى مش هقول في مصر ايوه لا هي ملهاش سيستم. هو ملهاش سيستم في 100%. الكون. عشان كده انا بقيت متصالحه مع الحته دي جدا. انا اوقات كتير كنت زمان ابقى عايزه شغلانه مثلا معينه ونفسي انها تجيلي وما بتجيش. انا دلوقتي ما بقيتش اتاثر وخصوصا حتى بعد التروما الاخيره بتاعه الملك انا ما بقيتش اتهز. اللي يجي واللي ما يجيش ما يجيش. واوقات مثلا ممكن انا بيرسونلي امر في حياتي حلقه الشعرك زلبطه انا ممكن لا بس انا لسه عندي تروما اصلا. لا احنا اشتغلنا شغل في المسلسل ده حقيقي. لا انا متخيل ما يتحكيش لحد ما ينفعش الناس مش تستوعبه. بس انا ممكن اكون مريت بحاجات معينه في حياتي او تعرضت لتروما معينه في حياتي ما بقيتش ابص للحاجه على انه انا ليه حصل لي كده انا ليه مريت. It's my journey I accept it this is my destiny. ده اللي مكتوب انه هيحصل لي في حياتي بما فيها شغلي برزقي بكل حاجه. فبقيت بتصالح مع حتى مع الناس اللي بتخرج من حياتي. يعني انا ممكن يبقى عندي واحده صاحبتي جدا literally my best friend وفجاه ما بقيتش في حياتي بفهم ان ميعادها في حياتي خلص. دي الجيرني بتاعتنا الدستني كده هي خلصت هنا فتمام. فبتصالح مع الحاجات دي جدا. ما كنتش كده على فكره قبل كده. يعني انا وصلت لده مع مرور experiences كتيره في الحياه واشتغلت على نفسي كتير.
يعني اشتغلت على نفسي في حاجات كتير جدا، فبقيت بستوعب وبستقبل الحاجات بطريقه مختلفه. وحصل لك كده جامد بعد ما يعني مع اصحابك مثلا او الناس اللي تعرفيهم، بعد ما ابتديتي فجأة دخلتي في برج الغراب وابتديتي الشهر بقيتي تشهري لا وبقى بعد في- فتره طويله على فكره، وبقيت كمان. طب انا هقول لك على حاجه، لما بتلاقي نفسك انك بتغير من نفسك في الحاجات دي وبتبقى عندك القناعه دي طالعه من جواك بجد، بيجي لك حاله من الرضا. لما بتجيلك الحاله فيها حته بيس اوف مايند، مش هقول لك انا انسانه راضيه 100%، لان الوصول للرضا دي حاجه كبيره جدا، بس اوتوماتيكلي لما الانرجي بتاعتك بتتغير انت بتغير كل الانرجي اللي حواليك، فالدنيا تبتدي تظبط. لا صح. فتلاقي تبقى انت مستغرب، تبقى مش فاهم هي ظبطت ليه. يعني ممكن الاول كنت اقعد احزق مثلا، وليه واسمي ما اتكتبش هنا والصوره بتاعتي ما نزلتش هنا. انا مثلا جيت لقيت نفسي انا ما هو انا لسه قادره افكر ولا قادره اهلك، اللي ربنا كاتبه لي هيحصل. لو ربنا كاتب لي انا اتبروز في المسلسل ده هتبروز، مش هنجح مش هنجح، انا تمام. يعني انا تمام، فاهم. لا تمام. بس الحاجات دي دايما بتيجي بعد كتير، وبعد ما بتكوني اوريدي انت وصلتي لمرحله معينه ان انت اوريدي اصلا في كتير من اللي انت كنت عايز توصلي له وصلتي له اوريدي. لا بعد ما بتتقرص وتتوجع، ممكن الزمن برضو مش طبعا. بيعلمك صح غير when صح. you get hurt and you feel the pain. صح. This is when it comes the lesson. يعني هي ملهاش مكان تاني. دايما ما بتقولك تعرف اي وجع بيجيلك او اي hurt بيجيلك، تبقى فاهم ان هو بيأهلك، هو ملوش اي معنى تاني في حياتك غير هو كده. اي حاجة تانية مش فكرة بقى بتوصل. على فكرة بني ادم طول ما هو عايش هو عايز وحاسس ان ناقصه حاجة. طبعا هو طبيعتنا كده كبشر مهما أي. كنت واصل لايه. يعني هو فاهم؟ ده الحاجه الوحيده هي اللي الفكرة بتخلينا انك نعمل انت حاجة يبقى أحسن. عندك القدرة انك ترضى بغض النظر انت معاك ايه وما معاكش ايه، لانك عمرك ما هيبقى معاك كل حاجة، ولا عمرك هتبقى احلى حاجة. طبعا. عمرها يعني ما بتمشيش كده. ما هو عدم الرضا ده اللي بيخلي البني ادمين اصلا عايزين يعملوا بالظبط. احسن. انت بتيجي بقى توصل لمرحلة من الرضا لما بتلاقي نفسك اتوجعت كتير قوي، فبتقف لنفسك وتبتدي تبقى عايز تتعرف على نفسك بقى، اللي هو طب انا ليه بتوجع كتير، فتبتدي تسأل نفسك. اما بتبتدي تقعد القعدة دي بينك وبين نفسك، وانا قعدت مع نفسي كتير ليتلي في اخر سنتين بالذات، قعدت مع نفسي. يمكن دي من الحاجات اول مرة اقولها على فكرة اتكلم فيها. قعدت مع نفسي كتير واشتغلت على نفسي كتير ان انا اتعرف عليا، افهم انا ليه بتعرض لده، انا ليه بتاع. فاكتشفت ان اي مشكلة بتحصل في حياتك it comes within, it's not coming from outside. انت why are you blaming people على حاجات معينة بتحصل لك؟ هو احنا كلنا اصلا ضحايا في الكوكب هنا. يعني كل واحد فينا عنده journey، وكل واحد فينا عنده past، وكل واحد فينا عنده traumas انت فاهم قصدي. فانت بتلاقي نفسك انه حتى لو شخص غلط دخل حياتك you attracted that kind of person عشان انت كنت في الحتة دي وقتها، عندك المعلومات دي وقتها، دي نظرتك للحياة وقتها، فاهم. ما عندكش الفيجن اللي موجودة دلوقتي. كل ما يبقى عندك رقي في طريقة تفكيرك او في احساسك you attract the same thing، متشابهة معاك. فالمشكلة مش في الناس، هي فيك، فاهم. لا هو قلت كلام عميق صح أوي. والله على فكره اللي بس انا دي انت حقيقة. انا يعني هي ريم راحت فين؟ يعني مش قاعد مع ريم، انا قاعد مع كريم مش مع ريم. والله بكلمك بس على بجد. فكره اللي انت بتقوليه ده صح، لان فعلا والقعدات اللي هي المشكلة إن هو بتاعت صح. لوحدك دي، القعدات اللي هي دي اكتر قعدات صعبه والناس ما بتبقاش عايز تقعدها مع نفسها. رحتي عشان عملتي صعب. ثيرابي قبل كده؟ كتير، ما بقولك اشتغلت على نفسي كتير. برافو. عملت ثيرابي وعملت ودخلت في الانرجي جدا ووقت الكورونا استفدت بالوقت ده، لان أنا اصلا كائن بيتوتي، كنت فرحانه في الكوكب كله انه قاعد في البيت زيي، كنت فرحانه فيهم جدا. بطوا ما حدش بقى هيتبسط. صدعتوني. ما حدش هيتبسط. اشتغلت على نفسي كتير قوي في الوقت ده وكنت بفرج على دوكيومنتريز كتير وابتديت اثقف نفسي شويه اكتر، اثقف نفسي في فهم الذات. كنت دايما عندي مشكله على فكره مع الثيرابيست، ان لما بروح لهم دايما بيبقى عندي عمق اكتر منهم وذكاء اكتر منهم، لان انا عندي حته انا بقرا الناس بسرعه قوي. فهو ار يو تو جايد مي، ما انا لازم احللها الاول، لانه ايه مشاكلك وانتي حل مشاكلك ازاي عشان انا اقدر اثق فيك انك تحلي مشاكلي. فمريت على ناس كتيره جدا، بس اتعلمت حاجه من كل حد. يعني من كل حد كنت بطلع بحاجه، لحد ما وصلت فعلا لمرحله ان انا لقيت ان الموضوع كله على فكره هي انرجي، في ماجنت فاهم. بس هو فكره كمان في حاجه كمان دايما اللي بتحصل ان في الثيرابيستس في كتير منهم ممكن يبقوا كويسين اكاديميكلي
بس يعني فاهمين وشاطرين وكل حاجه، بس زي ما انت بتقولي ممكن يكون مثلا ما يبقاش عنده اللايف اكسبيرينسز كتير، فانت حاسه اللي هو انت ليه ممكن انت تحللي مشاكلي. دي حقيقة، بس الحمد لله أنا ربنا مديني جيفت. أنا I feel the energy of people. أنا I feel it جدا يعني. أنا عندي ماجنت إن أنا أحس باللي قدامي على طول. يعني أنا لو كنت قاعدة معاكم القعدة دي وأنا مرتحتش من أول ما قعدت، أنا ما كنتش هتلاقيني، كنت تلاقيني 5 دقايق مش موجودة. معرفش أقعد قاعدة تخليني مش حقيقية، أو بحس بالفايب بتاعت الناس، مين هنا مش مريح، مين مش صادق من جواه. فأنا ده كنت بحسه لما بقعد مع الثيرابيست بس. وبقدر اتعلم منهم حاجات in a way يعني. بس هي جت اكتر من السيرفي اللي انا عملته، وجت اكتر لما انا اتعرفت على نفسي اكتر. انت فاهم قصدي؟ طب كانت الثيرابيست بس ولا ثيرابيست وحاجات تانية كتير؟ كنت مثلا بتعملي مثلا مديتيشن، بتعملي؟ بعمل مديتيشن وذاكرت حاجات كتير عن الانرجي. كنت بروح لانرجي هيلر وبفهم أوكي. اكتر، لان كان موضوع الانرجي ده شاغل دماغي جدا، لانه I always believe in energy بس انا مش فاهماه. يعني I believe in energy بمعنى ايه؟ كانت طول عمري قبل كده، قبل ما اخش في الحته دي، انا ما بدخل مكان انا اقدر افهم الفايب بتاعت المكان دي مريحه ولا لا. اوكي. انا ما اعرفش انام في حته انا مش مرتاحه فيها. الانرجي بتاعت الناس I feel it جدا. انا فاهمه ان الكيمياء بتحصل بالانرجي، انا فاهمه ده كويس. بس انرجي بقى بتعمل ايه في حياتنا وشغلنا ورزقنا وقراراتنا والتعامل مع الناس، الموضوع اعمق من كده بكتير واكبر من كده بكتير. واكتشفت انه when you change the energy you can change كل حاجه حواليك. انا لسه بذاكر في الحاجات دي على فكره، يعني ما وصلتش للمرحله اللي انا اقول لك فيها انا بقيت جامده. بس لما ابتديت اتحط على السلمه الاولانيه اللي ابتديت افهم حاجات كتير اتغيرت في حياتي in a positive way. برافو. انا منبهر Thank you. منبهر، ويعني ما حبيتش اتدخل لان حسيت ان في فايب انرجي يا باشا. فايب جديه، وحاسس ان لو قلت كلمه الموضوع هيقلب هتفصلنا. هلس وقله ادب، فقلت هتفصلنا. ايه خليك مستمع شويه بس. لا ريسبكت. منبهر بالشخصيه اللي انا شايفها دي. ميرسي. لا حلو حلو. طب وايه حاجات قريتيها عن الانرجي؟ كتب مثلا او حاجه، او ايه حاجات معينه عملتها فاكراها بالذات؟ يعني يمكن اول كتاب قريته كان The Secret. اوكي. بس انا mainly اتفرجت على حاجات. يعني انا عايزه اقولك على حاجه، انا عندي دلوقتي applications معينه لو انا و actually it helps a lot، انه حاجات معينه بتسمعها عشان تعرف تنام deep sleep، حاجات معينه ان هي تخليك تعمل stress relief لنفسك او انه كده. بعمل ده بس هي مش كتب كتير اكتر من انه هم ناس قعدت معاها ودوكيومنتريز اتفرجت عليها، ويعني فاهم قصدي. بس انا اصلا بسال الاسئله دي عشان انا اصلا كمان عايزه اصلا لا انا اقدر يعني انا اقدر اجايد يو. ممكن اخليك تروح تقعد مع مين وتتكلم مع مين هو اصلا بيستغل البودكاست. انا بتعالج على حساب البودكاست عشان ايه؟ يعني انترفيو وبعدين يقعد يسال اسئله بقى عقد. طب انت عارف انا هقول لك مين كان من اول الناس اللي ساعدني في وبعدين شوف سبحان الله. انا هقول لك على حاجه، once you start لاين معين وتبقى عايز تعرف، انت بتبقى عايز تعرف once انك انت قلت انا عايز اعرف لنفسك، بتبتدي الظروف تتأهل لك، فبتعرف ده يقول لك على ده وبتعرف ده يقول لك على ده. هي لطه عامه. وعارف هي ابتدت يعني مع مين؟ دكتور هشام بتوع الاوستيوباث. لا ده بقول لك ايه، هي ريم مصطفى عالجتني. ايوه يعني انا عارف مشكلته. هي ريم مصطفى النهارده جايه تعالجنا يعني والله العظيم. قالت لي يا ابني روح للاوستيوباث. قلت لها ايه؟ قالت لي اوستيوباثي. نعم. هو اول مره قال لي عليها، قلت له كده بالظبط برضه. هي اللي قال لي بقى. ورحت يا باشا، انا كان رقبتي بتقف مرتين في الشهر، عندي مشاكل يعني مش لازم نحكيها، بس رحت من اول مره قعدت 6 شهور منهم ال4 شهور بتوع امريكا، انا رقبتي ما وقفتش ولا مره. قاعد بدعي لك والله يا بنت الناس كل يوم. هو طب انا يعني هو يعني شرحه صعب جدا، انا مش هعرف اشرحه قوي يعني. بس اللي انا فاهماه ان هم بيشتغلوا على الجهاز العصبي بتاع الجسم، لانه مش فكره بس ان هو مش بيعالج الألم قد ما بيعالج المصدر بتاعه جاي منين. انت ممكن تكون موجوع في رجلك بس وجع ركبتك ده جاء اصلا من ظهرك وانت مش عارف. انت فاهم. وهو ما بيعملش اي حاجه عشان بقيتي بجد جميله. وهو مش بيعمل اي حاجه ولا بيطرقعك ولا بيلوحك ولا علاج طبيعي ولا اي حاجه. هو بيدوس على ستريس بوينتس في الجسم، بتظبط البلاد سيركيليشن وبتخلي الجسم بتديله تنبيه انه يعمل ريست لنفسه، فيعالج نفسه بنفسه.
اكزاكتلي. قعد بقى يقول لي ايه وبتاع، قلت له انا عايزه اقول لك انا هي مخليه ال- انا مخليه لايف ستايل في حياتي. يعني انا كل شهر ونص لازم اعمل سيشن عشان تعرف توقفني على رجلي تاني. أوكي. لان احنا مع شغلنا وانا كمان مثلا ساكنه في التجمع وبنصور في اخر الدنيا، فالطرق طبعا في مصر هنا الدنيا صعبه يعني. كان اكشلي دكتور هشام خليل هو البيج باس يعني بتاع العيادات دي. لا لازم اقعدك معاه مره، انت لسه هنجيبه. شفتوش. لازم نجيبه ونتكلم معاه على لازم الاوستيوباثي. لازم. لا دكتور هشام حدوته بقى، دخلنا في كلام الانرجي ده عمق بقى، مش هزار يعني. بقول لك انا اتلطيت لطه الانرجي والحاجات دي في المكسيك. رحت كنت وقتها في 2020 وكنت رحت ازور كريم، وبعدين قلت له هروح المكسيك 3 ايام. قعدت شهر ونص بلبس 3 ايام يعني. رحت بقى قعدت على البحر، عملنا بقى الانرجي هيلينج، وعملنا تحفه كاكاو سيريموني، وعملنا المون مش عارف ايه وبتاع. وبعدين فجاه جربت الانرجي سيشنز؟ جربت. بقول لك انا في الاول كنت داخل بضحك وبهزر وبتريق طبعا. وبعدين فجاه لقيت نفسي اي بيليف ان ات جدا، وغيرت بقى من حياتي ومن طريقتي ومن اسلوبي واتيتيودي كل حاجه. وبقيت بنام كويس بقى، وبقيت عارفه اللي هو في حاجات، وبقيت عندي الرضا بقى اللي انت كنت بتقولي عليه ده. انا كان في انرجي هيلر بروح لها يعني، يمكن بالي شويه بس بسبب التصوير هعرفك عليها يعني. اسمها غاده، من الناس اللي ساعدتني كتير جدا جدا جدا. وجت كنت مريت بحوار كده في حياتي، كانت دايما بتعلمني how to forgive and you need to understand it. هي اللي علمتني فكرة انه مش الناس اللي بتأذيكي، انت اللي بتأذي نفسك. يعني مش معنى ان انت اتأذيتي ده معنى ان الشخص ده وحش، هو دخل عشان يأذي ريم. you allowed this to happen. صح. with your own energy. صح. انت فاهم قصدي؟ ففي حاجات كمان بتلاقي نفسك ان انت في حاجات ممكن تكون تعرضت ليها وانت صغير ما تصالحتش معاها مع نفسك، فطول ما هي ما تصالحتش وبتبقى متخيله ان انت you overcome it بس you didn't، لان هي لسه انت بترياكت according للحاله اللي انت مريت بيها. وكلنا كبشر، في مين فينا متعافي من اي مشاكل نفسيه؟ كلنا مجانين. احنا بشر يعني. لا صح. صح. بس هو عامه ليتلي ابتدت الناس يبقى عندها الوعي ان هم فعلا ان هم ممكن يشتغلوا على نفسهم، ويشتغلوا على نفسهم منتلي، ويشتغلوا على نفسهم سايكولوجيكلي، وازاي ان هو انا محتاج فعلا اعوده القعدات دي مع نفسي. وبتهيألي ان جزء كبير من ده الكورونا اجبرت ناس كتير جدا انها تقعد في البيت وثانيه كده تتعرف على نفسها اصلا. بص الكورونا عملت حاجتين، طلعت ناس عندها وعي وخدت طريق تاني، وفي ناس توحشت. انت فاهم؟ لانه البني ادم حياته بتظهر اول ما يقرب من الموت it means you're giving up life. فهي يعني هي دي اللحظه اللي هتخليك لازم هتشوف هتواجه اللي جاي ازاي. انت فاهم؟ نظرتك للي جاي هيبقى ازاي. في ناس خرجت جشعه، وفي ناس خرجت ان هي بقى عندها تصالح مع الدنيا ومع نفسها، بصت للموضوع بمنظور تاني، فبقى في تو اكستريمز. فاهم؟ لا صح. طب انا عايز اقولك على حاجه. انا كنت الثيرابيست اللي بروح لها دلوقتي بقعد معاها، شخصيه جميله جدا، فكانت حاطه براويز كده للممثلين بتوع زمان، ابيض واسود، رشدي أباظة. بقول لها انا بحب الزمن ده جدا، وكنت دايما بقول انا لا انتمي للزمن ده، نفسي ارجع للزمن ده. قالت لي انت عارفه ان زماننا احسن؟ قلت لها بمعنى ايه؟ قالت لي لان احنا ابتدينا نتواجه مع الشادو بتاعنا. هم كانوا عايشين في ماسك، حتى افلامهم على الرغم ان احنا بنحبها وكل حاجه بس كانتش حقيقيه، ملهاش علاقه بالواقع. احنا دلوقتي بنقدم اعمال فنيه هي متقاربه مع الواقع. عشان كده كل ما اما جينا نعمل دوبامين احنا بقينا مركزين طول الوقت ايه؟ نبقى حقيقيين، ما نحطش ميك اب، ما بنعملش مش عارفه ايه، مش هعمل شعري، انا عايزه الناس تصدق، عايزين الحاله تبقى حقيقيه عشان الناس تريليت، بنطلع بحقيقتنا. زمان كلهم الايه ومأنبزين جوه نفسهم، عشان كده كانوا مسمينها الزمن الجميل عشان كان كل حاجه شكلها حلو. اكزاكتلي. فدي كانت حياتهم كمان بره. فبتقولي هم كانوا يعيشوا في حياه تعبانه عننا دلوقتي، لان احنا دلوقتي بقينا حقيقيين اكتر. صح. لان احنا كبشر احنا ده طبيعتنا، هي طبيعتنا مش دي طبعا. فعجبتني بردها جدا ومن يعني ساعتها ردها عجبني لانه it makes sense. it does make sense. وانا اللي عجبني اكتر ال 12 شخصيه اللي شفناهم في البودكاست النهارده. لا ريم، انا بقول ريم لو سمحت والنبي والله سيبك من السوتس والكلام ده. مش بقول لك انا السر الوحيد اللي محدش عارف ريم، يعني محدش عارف شخصيتي. لا شفت قلت لك قاعد يقول لي يا مان قال علي من ظهري يا مان والله جامده يا مان يا ابن اللذيذ. ماشي يا باسل.
مش سامع كلام. انا يعني هننهي على البيتش الحلو ده عشان عارف ان احنا لو اتكلمنا نص دقيقه كمان هنهلس تاني، وهي كانت وصلت لحته بيك كده انا عايزها نقفل في احلى بيك. حليتي البودكاسترز والله حبيبيك والله والله والله. وكريم اخيرا you اقتنع made this بكلامي. happen يعني you made this happen. بعد كده تسمع الكلام. ميرسي يا ريكو. انا انبسطت ميرسي يا رو. حبيبي ريري. حبيبي. انت هتبقي خلاص ريم صديقة البرنامج. ريم صديقة البرنامج فعلا. احطك مكان ده بقى. ارجع واقول يا جماعه ان انا عايزه اتجوز واقعد في البيت. قال لك نقفل الحلقه. باظت الحلقه. شكرا. ثانك يو. انا ريم مصطفى، فنانه مصريه، ومبسوطه اني كنت في الحلقه النهارده، لان حاسه ان انا كنت قاعده بتكلم كانسانه مش كفنانه، ويمكن يكون دي اول مره اعمل هارد توك. ثانك يو.